بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، هذه رقية سحر وحسد تشويه الجمال والجسم والوزن، وقد طلبها الكثير، وهي بإذن الله تكون رقية مؤثرة نافعة بإذن الله عز وجل. والغرض منها بإذن الله إبطال السحر بإذن الله عز وجل، وكذلك ذهاب الحسد وأثر النظر والعين. ولها أغراض معينة، هذه الأفعال الشيطانية من السحر والحسد لها أغراض معينة، منها عدم القبول، عدم القبول بين الناس، أو عدم القبول عند الزواج في الخطوبة أو الملكة أو الزواج، عدم القبول عند الوالدين أو الأهل، النفور من الناس، النفور من الاجتماعات، النفور من المناسبات، الوحدة والعزلة عن الناس، النفور من الوظيفة، قد يسبب والعياذ بالله طلاق والأشياء هذه، نسأل الله السلامة والعافية. وتأتي بأثر عين أو حسد أو سحر كما قلنا، أو مس سببه حسد أو نظرة، وقد يكون بأخذ أثر. وأيضا لا ننسى موضوع الصور، موضوع الصور كما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم في عدة روايات: إن شد الناس عذابا يوم القيامة المصورون، ويقال لهم يوم القيامة كما في الحديث: أحيوا ما خلقتم. هذا من نوع التعذيب والعياذ بالله. وكما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم: كل مصور في النار. وأيضا كما قال عليه الصلاة والسلام: بيت فيه صورة أو كلب لا تدخل الملائكة. أحيانا يتم سحر تشويه الجمال بسبب هذه الصورة، فالصور محرمة شرعا، اللي هي صور ذوات الأرواح، اللي هي صور ذوات الأرواح، إنسان أو طير أو حيوان، ويقوم الساحر بأخذ هذه الصورة ويعمل عليها سحر. فالإسلام ما نهى الشرع عن شيء إلا فيه خطورة، أسأل الله عز وجل أن يحفظنا ويحفظكم. نأتي إلى مسألة أخرى، ألا وهي مسألة الأسحار. يقول بعض أهل العلم، قبل أن ننسى هذا الموضوع، هناك أشياء ضرورية مثل الصور ذات الأهمية من إثبات الشخصية، أو صور تختص بدراسة، يعني مثلا في شهادة أو حاجة معينة، هذه لابد منها، هذه من الضروريات. نتكلم عن الصور الأخرى، ويدخل فيها التماثيل، هذه نسأل الله السلامة والعافية لا يصح وجودها في البيت، التماثيل، الصور الشخصية المعلقة، هذه كلها. أيضا وجود الدميات في البيت، دب، خيل، حصان، عروسة، الأشياء هذه تخرج من البيت، ما تدخل ملائكة. حديث النبي صلى الله عليه وسلم: إن البيت الذي فيه تصاوير أو كلب لا تدخله الملائكة. نأتي إلى مسألة أخرى، ألا هي مسألة هذه الأشياء التي قلنا بالنسبة للسحر والحسد. ركزوا جميعا في هذه التلاوة وفي هذه الأدعية إن شاء الله، الرقية، أسأل الله أن ينفع بها. وأيضا يستحسن أن يقرأ الإنسان آيات الرقية، الفاتحة مثلا، آية الكرسي، سورة النور، آية النور عفوا، في سورة النور: الله نور السماوات والأرض، ويقرأ: قل والله حد، قل عبد رب الفلق، قل عبد رب الناس. ثم يقول بعض الأدعية المختارة، مثلا أدعية مباحة مثل: بسم الله على نفسي، بسم الله على وجهي، بسم الله على شعري، بسم الله على بشرتي، بسم الله على عيوني، بسم الله على حواجبي، بسم الله على رموشي، وهكذا ينفث على الماء ثم يغتسل بهذا الماء المقري عليه، يضع معه مثلا ماء ورد، يضع عليه ماء زعفران أصلي ويغتسل فيه مثلا صباحا ومساء،
لمدة 10 أيام، وإن شاء الله بإذن الله يجد تحسن واضح. والبعض قبل أن ننسى يصرف أموال كثيرة في المراهم وفي الكريمات التي يشتريها، وأحيانا تدخل في عمليات تجميل وأشياء، كل هذه قد تكون بسبب أعراض عين وسحر وحسد تشويه الجمال. نحن لا نتكلم عن الأشياء التي تحدث بسبب عضوي، هذا مجاله طب، لكن لماذا لا يعرض الإنسان نفسه على الرقية الشرعية ثم يتجه الأمور الطبية، يجمع بين الخيرين، يجمع بين هذا وهذا، والقرآن كله شفاء ورحمة، ويأخذ بالسبب لا بأس. حتى سبحان الله أذكر قديما أحد الأطباء قيل لي أنه سبحان الله يعالج ثم يوصي أو يقرأ أحيانا على نفس المرهم، سبحان الله، المرهم هذا الذي يضعونه على الجسم وعلى الوجه يقرأ عليه قرآن، يعني يأخذ بالسبب ويأخذ ببركة القرآن، فهذا لا بأس إن شاء الله. استمعوا وركزوا لها جيدا. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين، انفعنا بهذا الرقية نفعا عظيما يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا بهذا الرقية نفعا عظيما، اجعلها سببا للشفاء والعافية والبركة. اللهم اجعلها سببا لرجوع الجمال وزيادة الجمال. اللهم يا أرحم الراحمين، خذ بيدي في المضائق واكشف لي وجوه الحقائق. اللهم انفعنا بهذا الرقية نفعا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. استعنت بالله، توكلت على الله، اعتصمت بالله، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد تشويه الجمال. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد يشوه الجمال ويغير ملامح الجسد والوجه. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر تشويه الجمال وحسد تشويه الجمال يغير شكل الجسد ويغير شكل الوجه وملامح الوجه وجمال الوجه. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل عقد سحر وحسد في الوجه. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وعقد في الوجه. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وعقد في الوجه. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد تشويه الجمال يؤثر على الهرمونات والوزن، يؤثر على الهرمونات والوزن، يؤثر على الهرمونات والوزن، يؤثر على الهرمونات والوزن، يؤثر على الهرمونات والوزن. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ونظرة ومس يزيد في وزن الجسم، يزيد في وزن الجسم، يزيد في وزن الجسم، يزيد في وزن الجسم. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس وأذية ونظرة تزيد في الوزن، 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 تزيد في الوزن. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد عقد على الهرمونات، عقد على الهرمونات، عقد على الهرمونات والإفرازات، عقد على الهرمونات، عقد على الهرمونات. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس وأذية وأثر عين تنقص الوزن، تنقص الوزن، تنقص الوزن، تنقص الوزن، تنقص الوزن، تنقص الوزن، تنقص الوزن. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر
وحسد لتشويه الجمال. ينفر الخطاب، ينفر الخطاب، ينفر الخطاب، ينفر الخطاب، ينفر الخطاب ويمنع الزواج، ينفر الخطاب ويمنع الخطبة والملك والزواج، ينفر الخطاب ويمنع الخطبة والملك والزواج. حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله على العيون، بسم الله على العيون، بسم الله على العيون، بسم الله على الرموش، بسم الله على الرموش، بسم الله على الرموش، بسم الله على الجفون، بسم الله على الجفون، بسم الله على الجفون، بسم الله على لون العيون، بسم الله على لون العيون، بسم الله على لون العيون، بسم الله على بريق العيون، بسم الله على بريق العيون، بسم الله على بريق العيون، بسم الله على لمعان العيون، بسم الله على لمعان العيون، بسم الله على لمعان العيون، بسم الله على وسع العيون، بسم الله على وسع العيون، بسم الله على وسع العيون، بسم الله على الجفون، بسم الله على الجفون، بسم الله على الجفون، بسم الله، بسم الله، بسم الله على الشعر، بسم الله على الشعر، بسم الله على الشعر، بسم الله على كثافة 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 الشعر، بسم الله على غزارة الشعر، بسم الله على نظافة الشعر، بسم الله على لون الشعر، بسم الله على لون الشعر، بسم الله، بسم الله، بسم الله على الوجه، على الوجه، على الوجه، الوجه من أثر السحر، بسم الله على الوجه من أثر السحر، بسم الله على الوجه من أثر السحر، بسم الله على البشرة من أثر السحر، بسم الله على البشرة من أثر السحر، بسم الله على البشرة من أثر السحر، بسم الله على العيون من أثر السحر، بسم الله على العيون من أثر السحر، بسم الله على العيون من أثر السحر، بسم الله على الجسد من أثر السحر، بسم الله على الجسد والجسم من أثر السحر، بسم الله على الجسم من أثر السحر، بسم الله على الوجه، بسم الله على الوجه من أثر الحسد، بسم الله على الوجه من أثر الحسد، بسم الله على الوجه من أثر الحسد، بسم الله على الوجه من أثر المس، بسم الله على الوجه من أثر المس، بسم الله على الوجه من أثر المس، بسم الله على الوجه من أثر النظرة، بسم الله على الوجه من أثر النظرة، بسم الله على الوجه من أثر النظرة، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله على الوزن من أثر السحر، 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 بسم الله على العظام من أثر السحر، بسم الله على العظام من أثر السحر، بسم الله على الوجه، بسم الله على الوجه والجسد، بسم الله على الوزن من أثر الحسد، بسم الله على الحسد، بسم الله، بسم الله، بسم الله أرقي من الحسد، بسم الله أرقي من الحسد، بسم الله على الوزن من أثر الحسد، من أثر الحسد والنظرة، من أثر الحسد والنظرة، من أثر الحسد والنظرة والعشق، من أثر العشق، من أثر العشق والمس، من أثر المس، من أثر المس والحسد، من أثر المس والحسد، من أثر المس والحسد، بسم الله، بسم الله على الوزن من أثر المس، بسم الله على الوزن من أثر المس، بسم الله على الوزن من أثر المس، بسم الله، بسم الله، الله أكبر، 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 بسم الله على جمال العيون من أثر السحر، بسم الله على جمال العيون من أثر السحر، بسم الله على جمال العيون والوجه من أثر السحر، بسم الله على جمال الجسد من أثر السحر، بسم الله على جمال الجسد من أثر السحر، بسم الله على جمال الجسد من أثر السحر، بسم الله، الله أكبر، بسم الله، الله أكبر، بسم الله، الله أكبر، بسم الله، الله أكبر. حسبنا الله ونعم الوكيل. على من سبب شحوب في الوجه، شحوب في الوجه، شحوب في الوجه بسبب السحر والحسد، بسبب السحر والحسد والعين والنظرة، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر يقبح شكل الوجه، يقبح شكل الوجه، يقبح شكل الوجه، يغير ملامح الوجه، حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ونظرة ومس يقبح شكل الوجه، يقبح شكل الوجه، يقبح شكل الوجه، حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس يسبب اصفرار الوجه، يسبب اصفرار الوجه والجلد، يسبب اصفرار الوجه والجلد، حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد، على كل سحر وحسد، لكي يظهر، لكي يظهر، لكي يظهر الرجال والنساء أكبر من سنهم، أكبر من سنهم، أكبر من سنهم، حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ونظر ومس يغير لون الشعر، يغير لون الشعر، يغير لون الشعر، حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ونظر ومس، وعلى كل سحر وحسد ونظر ونس، على كل سحر وحسد ونظر ومس، على كل سحر وحسد ونظر ومس، يسقط الشعر، يسقط الشعر بغزارة، يسقط الشعر، يسقط الشعر، يسقط الشعر بكثافة، يسقط الشعر، يسقط الشعر، حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد للجمال، سحر وحسد للجمال يسبب ضمور البشرة، ضمور وتجاعيد البشرة،
ضمور وتجاعيد البشرة، ضمور وتجاعيد البشرة، وتجاعيد حول العين، وتجاعيد حول العين، وتجاعيد حول العين، وتجاعيد حول العين. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر حسد، على كل سحر وحسد ونظر مس للجمال. اللهم أبطل كل سحر تشويه الجمال يسبب تجاعيد في الوجه، تجاعيد في الوجه والجسم، تجاعيد في الوجه والجسم، تجاعيد وخشونة في الجلد، وخشونة في الجلد، وخشونة في الجلد، وخشونة في الجلد. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد، على كل سحر وحسد يسبب أذية في نظارة الوجه، يضعف نظارة الوجه، يذهب نظارة الوجه. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد في الابتسامة والضحكة، على الابتسامة والضحكة، على الابتسامة والضحكة، على جمال الابتسامة والضحكة، على جمال الابتسامة والضحكة. سبب نزف اللثة، سبب نزف اللثة، سبب نزف اللثة، سبب نزف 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 اللثة، نزف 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 اللثة، نزف اللثة. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس أثر على الأسنان وجمال الأسنان، أثر على الأسنان وجمال الأسنان، أثر على الأسنان وجمال الأسنان ولون الأسنان، ولون الأسنان، ولون الأسنان. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس، على كل سحر وحسد ومس أثر على جمال الفم، أثر على جمال الفم، أثر على جمال الفم والرقبة، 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 والرقبة. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس أثر على اللثة، أثر على اللثة واللسان، أثر على اللثة واللسان، أثر على اللثة واللسان، سبب التهابات في اللثة، سبب التهابات في اللثة، سبب التهابات في الفم واللثة. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس أثر على جمال الأنف، أثر على جمال الأنف، أثر على جمال الأنف. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس أثر على جمال الرقبة، أثر على جمال الرقبة، أثر على جمال الرقبة. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس أثر على جمال الصدر، أثر على جمال الصدر، أثر على جمال الصدر. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس أثر على جمال الأخلاق، أثر على جمال وحسن الأخلاق، أثر على جمال وحسن الأخلاق. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس أثر على العلاقات، أثر على العلاقات، أثر على جمال العلاقات. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس، على كل سحر وحسد ومس أثر وشوه اليدين والرجلين، شوه اليدين والرجلين، شوه اليدين والرجلين. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس غير ملامح اليدين والرجلين، غير ملامح اليدين والرجلين. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس شوه جمال البطن، شوه جمال البطن، شوه جمال البطن. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس شوه الحوض، شوه الحوض، شوه الحوض، شوه الحوض. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس، على كل سحر وحسد ومس نظرة وعشق شوه الأوراق، شوه الأوراق، شوه الأوراق. حسبنا الله ونعم الوكيل، على سكان الحوض والأوراق من الجن والشياطين المرادة. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل عقد في الحوض، في الحوض والأوراق، في الحوض والأوراق والجوانب، في الحوض والأوراق والجوانب. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس شوه الجوانب، شوه الجوانب، شوه الجوانب، شوه الجوانب. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس شوه البطن والخصر، شوه البطن والخصر، شوه البطن والخصر. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس سبب انتفاخ في البطن، سبب انتفاخ في البطن والرحم، سبب انتفاخ في البطن والرحم. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل شيطان وشيطانه يسكن في الحوض يشوه الجمال، يسكن في الحوض يشوه الجمال، يسكن في الحوض يشوه الجمال. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل نفس خبيثة تسكن في الحوض، تسكن في الحوض يشوه الجمال، تشوه الجمال، تشوه الجمال. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس يشوه العظام والعضلات، يشوه العظام والعضلات، يشوه العظام والعضلات ويضعف الأعصاب. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس تشويه الجمال العيون، تشويه جمال العيون، تشويه جمال العيون. حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس يغير حجم العيون، يغير حجم العيون ويصغر العيون، ويصغر
يصغر العيون. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس يغور العيون، يغور العيون، يغور العيون. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس حول العيون، حول العيون، حول العيون. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس ونظرة، حسد ومس ونظرة، حسد ومس ونظرة. على لحية الرجل، على لحية الرجل، على لحية الرجل، على نظارة الرجل، على وجه الرجل. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس، على كل سحر وحسد ومس سبب تقوس وأثر على المشي والحركة، سبب تقوس وأثر على المشي والحركة، سبب تقوس في الظهر والرجلين، سبب تقوس في الظهر واليدين والرجلين، سبب تقوس في الظهر واليدين والرجلين، أثر على المشي والحركة، أثر على المشي والحركة. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس أثر على القوام، على القوام، على القوام، على القوام والطول، على القوام والطول، على القوام والطول. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس لتشويه الجنين، تشويه الجنين، تشويه الجنين، تشويه الجنين، تشويه الجنين، تشويه الجنين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس يسكن في العورات، يسكن في العورات، يسكن في العورات، يسكن في العورات. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس ونفس خبيثة تسكن في العورات، تشوه العورات، تشوه العورات، تشوه العورات، تشوه العورات. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس معقود في العورات، معقود في العورات، معقود في العورات. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس يسكن في العورات. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، السحر إن الله سيبطله، السحر إن الله سيبطل، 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 سيبطل. بسم الله الرحمن الرحيم. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله، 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 ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله، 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 ما شاء الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس يسبب انتفاخ الجسم، يسبب انتفاخ الجسم، يسبب انتفاخ الجسم، يسبب انتفاخ الجسم، يسبب انتفاخ في الجسم، يسبب انتفاخ في الجسم. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس يسبب ثقل في الجسم، ثقل في الجسم، ثقل في الجسم، وألم في العظام، وألم في العظام، وألم في العظام، وألم في العظام، وألم في المفاصل، وألم في المفاصل، وألم في المفاصل. بسم الله. يسحب كل عارض، يسحب كل عارض، يسحب كل عارض، يسحب كل عارض بإذن الله. يسحب كل عارض وحسد ومس وسحر ويخرج بإذن الله، ويخرج بإذن الله، ويخرج بإذن الله. بسم الله. الله أكبر. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس يسبب انتفاخ في الجسم، انتفاخ في الجلد، انتفاخ في الجلد،
انتفاخ الجلد. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس وعقد تسبب حبس المياه والأملاح، تسبب حبس المياه والبول والأملاح، تسبب حبس المياه والبول والأملاح. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فك ما تعقد وما تربط في مجال البول، في مجال البول، في مجال البول، في مجال البول، في الجهاز البولي، وفي الجهاز البولي، وفي الجهاز البولي، وفي العورات، في العورات، وفي العورات، في العورات، في العورات، وفي العورات، في العورات. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس يشوه الآخرين في نظرك، يشوه الآخرين في نظرك، يشوه الآخرين في نظرك. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس لتشويه الجمال، لتشويه الجمال، يضعف الشخصية، يضعف الشخصية، يضعف الشخصية، يسبب التحقير، يسبب التحقير. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس يشوه الجمال، يشوه الجمال، يشوه الجمال، ويقلل الثقة بالنفس، ويقلل الثقة بالنفس، ويقلل الثقة بالنفس. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس، على كل سحر وحسد مس تشويه الجمال، ييأس من الحياة والزواج، يصيب الإنسان باليأس من الحياة والزواج، يصيب الإنسان باليأس من الحياة والزواج. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس تشويه الجمال، يسبب النفور من الناس والمناسبات والاجتماعات والأعياد، يسبب النفور من المناسبات والاجتماعات، والاجتماعات مع الأهل، مع الأهل والأقارب والناس والأصدقاء. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس يسبب أمراض نفسية، يسبب أمراض نفسية، يسبب أمراض نفسية، وعزلة، وعزلة ووحدة عن الناس، وعزلة عن الناس، يسبب الوحدة والعزلة، يسبب الوحدة والعزلة. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس لتشويه الجمال، لتشويه الجمال، يصرف الخطاب ويمنع الزواج، يصرف الخطاب ويمنع الزواج، يصرف الخطاب ويمنع الزواج، ويمنع الشاب من الزواج، ويمنع الشاب من الزواج، ويمنع الشاب من الزواج. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس وأذية وأثر عين ونظرة، وأثر عين ونظرة سببت اليأس من الوظيفة وطلب الرزق والتعليم، سببت اليأس من الوظيفة وطلب الرزق والتعليم، سببت اليأس من الوظيفة وطلب الرزق والتعليم. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس، على كل سحر وحسد ومس أثر عن ملابس، أثر على الملابس ولبس الملابس، أثر على الملابس ولبس الملابس. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس، على كل سحر وحسد ومس يؤذي الإنسان والإنسانة، يؤذي المسلم والمسلمة. حسبنا الله ونعم الوكيل. على سحر وحسد تشويه الجمال، سحر وحسد تشويه الجمال، سحر وحسد تشويه الجمال، سحر وحسد تشويه الجمال، أثر على الإنسان، أثر على الإنسان المسلم والإنسانة المسلمة. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس تشويه الجمال سبب الحبوب في الوجه، سبب الحبوب في الوجه، سبب الحبوب والدمامل في الوجه، سبب الحبوب والدمامل في الوجه، سبب الحبوب في الجسد، سبب الحبوب والحساسية في الجسد. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد مس تشويه الجمال سبب سخونة وحرارة في الوجه، سخونة وحرارة في الجسم والوجه، في الوجه، في الوجه، في الوجه، في الوجه والجسم، في الوجه والجسم. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد مس، على كل سحر وحسد مس، على كل سحر وحسد مس شد أعصاب الوجه، سد أعصاب الوجه، شد أعصاب الوجه، شد أعصاب الوجه. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد مس سبب ظهور الكلف، سبب ظهور الكلف، سبب ظهور الكلف. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد مس سبب احمرار العيون ودمع العيون، سبب احمرار العيون ودمع العيون، ودمع العيون، ودمع العيون المتلازم، ودمع العيون المستمر. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد مس سبب التثاؤب المستمر، التثاؤب المستمر، التثاؤب المستمر، التثاؤب المستمر، وقبح النظر، وقبح المنظر، وقبح المنظر، وقبح المنظر، وقبح المنظر. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس لعدم القبول والزواج، لعدم القبول والزواج. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس تشويه الجمال سبب الصداع، الصداع، الصداع المتلازم، الصداع، الصداع وألم الرقبة، الصداع وألم الأكتاف والرقبة، الصداع وألم الأكتاف واليدين والذراعين والرقبة. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد مس شوه الجمال، أضعف القوة، أضعف القوة، أضعف القوة والنشاط والحركة. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد مس، على كل سحر وحسد مس
سبب اختلاف لون الوجه، سبب اختلاف لون الوجه، سبب اختلاف لون الوجه، حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد مستشويه الجمال، سبب انتفاخ حول العيون وتحت العيون، سبب انتفاخ حول العيون وتحت العيون، سبب انتفاخ حول العيون وتحت العيون، حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد، على كل سحر وحسد تشويه الجمال، تشويه جمال الجسم، تشويه جمال الجسم، تشويه جمال الجسم، حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد نمس، على كل سحر وحسد نمس، غير جمال الوجه والجسم، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد نمس تشويه الجمال، سبب تساقط الشعر باستمرار، باستمرار باستمرار وبكثرة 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 وبكثرة، أسقط خصل الشعر، أسقط خصل الشعر، أسقط خصل الشعر، حسبنا الله ونعم الوكيل، على كل سحر وحسد ومس، على كل سحر وحسد ومس مغروز في فروة الشعر، في فروة الشعر، في فروة الشعر، في فروة الشعر، حسبنا الله ونعم الوكيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. نور على نور، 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 نور على نور. اللهم يا نور السماوات والأرض أنت الله الجميل، اللهم يا نور السماوات والأرض زدنا جمالا في الوجه والجسد والأخلاق، اللهم يا نور السماوات والأرض أنت الله الجميل. اللهم نسألك نورا في الوجه، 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 اللهم نسألك نورا وجمالا زائدا في الوجه، اللهم نسألك نورا في الوجه، اللهم زدنا جمالا ظاهرا وباطنا، اللهم زدنا جمالا ظاهرا وباطنا، اللهم نسألك نورا في الجسد، اللهم نسألك نورا في الجسد، اللهم نسألك نورا في الجسد، اللهم نسألك نورا وجمالا في الجسد، اللهم نسألك نورا في اليدين والرجلين، اللهم نسألك نورا في اليدين والرجلين، اللهم نسألك نورا في الشعر، اللهم نسألك نورا في القلب والشعر، اللهم نسألك نورا في الشعر والقلب، اللهم نسألك نورا في القلب، اللهم نسألك نورا دائما في القلب، اللهم نسألك نورا في الصدر، اللهم نسألك نورا في الصدر، اللهم نسألك نورا على نور، اللهم زدنا نورا على نور، اللهم زدنا نورا على نور، يا نور السماوات والأرض نسألك نورا في ديننا ودنيانا وفي قبورنا وفي آخرتنا وعلى الصراط المستقيم، اللهم نسألك نورا عظيما على الصراط المستقيم، اللهم نسألك نورا عظيما في الدنيا وفي الآخرة وفي القبر، اللهم نسألك نورا من نورك يا أرحم الراحمين يا نور السماوات والأرض. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين، ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. السحر إن الله سيبطله، السحر إن الله سيبطله، السحر إن الله سيبطله، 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 سيبطله.
سيبطل سيبطل وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون. حسبنا الله ونعم الوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون. بسم الله يبطل سحر تشويه الجمال. بسم الله يبطل سحر تشويه الجمال. بسم الله يبطل سحر تشويه الجمال. بسم الله يبطل حسد تشويه الجمال. بسم الله يبطل حسد تشويه الجمال. بسم الله يبطل حسد تشويه الجمال. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. ولكم فيها جمال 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 ما شاء الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. يدحر الحسد يدحر الحسد يخرج الحسد يخرج المس والحسد يخرج الشيطان والشيطان بإذن الله. بسم الله الله أكبر. بسم الله أرقي الوجه بسم الله أرقي الوجه بسم الله أرقي الوجه بسم الله أرقي الوجه والعيون والجسد. بسم الله الله أكبر. بسم الله أرقي الجمال بسم الله أرقي الجمال بسم الله أرقي الجمال. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس تشويه الجمال سبب الطلاق يسبب الطلاق وسبب الطلاق وسبب الطلاق وسبب الطلاق وسبب الطلاق وسبب الطلاق وسبب الطلاق. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد تشويه الجمال سبب المس والعشق سبب المس والعشق سبب المس والعشق. حسبنا الله ونعم الوكيل. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات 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 في العقد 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 في العقد. ومن شر حاسد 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 إذا حسد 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 حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. على كل سحر وحسد ومس أثر على العروق وأبرز العروق وأبرز العروق وأبرز العروق وأبرز العروق وأبرز العروق والشرايين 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 وأبرز العروق والشرايين. حسبنا الله ونعم الوكيل. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. فأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم. كرروا سماع هذه الرقية بسماعات وبتركيز تام. كرروها صباحا ومساء حتى إن شاء الله تجدون تغير تام بإذن الله عز وجل. وأوصيكم بالقراءة على المراهم والكريمات. اقرأوا عليها الفاتحة آية الكرسي قل أعوذ برب الفلق قل والله أحد قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس. اقرأوها 3 مرات أو 5 مرات وأنفثوا عليها وبإذن الله فيها البركة. إن القرآن فيه شفاء وبركة ورحمة فيه شفاء وبركة ورحمة. أسأل الله عز وجل أن ييسر أمورنا وأموركم. وأيضا هناك ملاحظة عند بعض الرقاة ما شاء الله تبارك الله وأهل العلم تجنب الجلوس كثيرا أمام المرأة وخصوصا وقت المغرب وخصوصا وقت المغرب وغفلة بعضهم يجلس نسأل الله السلامة والعافية بالساعات ولا يصلون ولا يذكر الله ولا يتحصنون. والشيطان يعشق والعياذ بالله أو يصيب الإنسان أو الإنسان بهذه الأشياء الغفلة. أيضا الإعجاب بالنفس لا يعجب الإنسان بالنفس. إذا أعجب بشيء من نفسه يقول ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إذا أعجب بشيء من نفسه حتى لا يصيبه الغرور ولا يصيبه عين أو حسد.
قد يصيب الإنسان نفسه بشيء والعياذ بالله. نسأل الله السلام والعافية. ركزوا على سماع هذا الرقية واسمعوه صباحا ومساء وبإذن الله سبحانه وتعالى تجدون الشفاء. انشروا هذا المقطع للمسلمين والمسلمات صدقة جارية عنا وعنكم عن والدينا. أسأل الله عز وجل كل من نشرها أن ينشر علينا وعليه رحمته وفضله ورزقه في الدنيا وفي الآخرة، وينشر علينا عفوه وعافيته. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله كثيراً.